أن الهدف الأساس من إقامة هذا المهرجان ومن تأسيس مؤسسة الإمام زين العابدين عليه السلام هو التذكير والتنبيه على الدور الأساس الذي يتميز به تراث الإمام السجاد عليه السلام في الفكر الإسلامي ومنهاجه العقائدي والفقهي والأخلاقي والاجتماعي. أفق الهداية يشرق نبع وسلسل عذبه يتدفق، هذا هو السجاد سفر ملاحم وفصوله أبوابها لا تغلق، زين العباد ودرة